عليكم البنات، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ دابا ان شاء الله باذن الله غادي نصاوب معكم واحد الكيكه بسيطة ما فيهاش كاع المقادير بزاف. عندي هنايا جوج بيضات، عندي واحد الكيس ديال الياغوت ديال هذا ديال vanille، وعندي كاس لاروب الزيت، عندي كاس لاروب سنيده، عندي حامضه محكوكه، وعندي خمارة vanille، وعندي جوج خمارات، والطحين على حسب. دابا غادي نبداو ان شاء الله باذن الله. بسم الله. بسم الله. دابا غادي نخدمو هذا الشيء مزيان. صافي دابا البنات غادي نخويو. عندي كاس العنبه ديال الطحين، شوفوا شحال ديال الطحين غتهز لينا. وغنخويو هذوك جوج خمارات. السر البنات، انا نعطيكم السر ديال هاد الكيكه هادي. هي هانتوما تتشوفوا عندي واحد جوج معالق كبار ديال الحامض. هذا هو السر ديال هاد الكيكه هادي باش تطلع هشيشه، تطلع زوينة. المهم غادي تهزنا جوج كيسان. هي دابا هزاتنا جوج كيسان ديال العنبه كما تتشوفوا. هاد الكيسان ديال العنبه جوج كيسان. دابا البنات حنا جبنا اللاطه ديالنا، درت لها الزبدة ودرت لها الطحين ودرتها في المجمد بين ما سالينا. بسم الله. الزيت ديكم الفوق باش تجيكم طالعه. تنشدوها وتنوزعوها على قصديره على اللاطه ديالنا. صافي البنات هانتوما كما كتشوفوا دابا غادي ندخلوها دابا للفران طيب ان شاء الله باذن الله، ونرجع معكم باش تشوفوا الشكل ديالها النهائي كي داير. هانتوما البنات انا راني انتهى الكيكه ديالنا، راني خرجتها من الفران. دابا هنايا دابا تنديرها لا بلاج، ها هو كما تشوفوا. وهذا نتوما باش ما بغيتو تدهنوا البنات اللي عندكم موجود، انا غير ما موجودش عندي ال confiture، موجود عندي هذا سميتو قلت راه ندهن به ماشي مشكل بحال بحال. وانتم البنات اللي عندكم موجود دهنوا به. صافي حنا دهنا الوجه ديالها. ودابا بغيتو تزوقوها بكاوكاو زوقوها، بغيتو تزوقوها باللوز effilé زوقوها، بغيتو تزوقوها باش ما كان، الكوك اللي كان عندكم موجود زوقوا به. هنا البنات راه عندي هانت داك اللوز، سمحوا لي، شكلاط انا تنزوق به. هانتوما نتوما البنات اللي عندكم تزوقوا به زوقوا به، ماشي مشكل. هذا الشكلاط الاسود هذا به تنزوق انايا، عندي في الدار موجود، قلت ارا نقضي به. نتوما اللي عندكم زوقوا به، الكوك اللي كان تزوقوها به البنات، ماشي مشكل. دابا هانتوما تتشوفوا البنات، ها الكيكه ديالنا هي وجدات. دابا غادي نولي نقطعوها باش نشوفوا الشكل ديالها النهائي كي داير. قطعه مربعه تقطعوها، انا قطعه مربعات هكايا. ونوليو عاود نقطعوها هكا مربعات، نوليو عاود البنات هكا نقطعوها عاود مربعات. ديك الساعات غادي نشوفوها. دابا البنات انا غادي نوريكم الكيكه ديالنا، نشوفوها كي جات. بسم الله. ها انتم البنات، ها انتم شوفوها كي جات. ها انت جات شفنجيه، ها انتم تشوفوها راه جات مقطنه وجات فنه فنه يا البنات. ها انتم تشوفوا جات مقطنه، جات غزاله غزاله. ها انتم تشوفوها كي جات تبارك الله، راه جات مقطنه، جات زوينة. ايوا البنات هذا هو، هذه هي الكيكه ديالنا، شاركتها معكم وبالصحه والراحة. دابا غادي نردوها لبلاصتها حيت عندي الضيافة البنات، داكشي علاش ما بغيتش نقطعها معكم. دابا هذا هو الشكل النهائي ديالها، والصحة والراحة ان شاء الله يا ربي. نتمنى تعجبكم هذه الكيكه هذه، ونتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله يا ربي. و like البنات، like like البنات، الله يرضي عليكم، الله يسهل عليكم. الله بسلامه عليكم، نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله باذن الله.